السلام عليكم. لا تنسى الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة بعد قيامك اولا بذكر الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم متابعينا الكرام، أرجو منكم الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل ما هو جديد لدينا. قناتنا فيها أهم وآخر الأخبار السياسية والرياضية والفنية على الساحة المصرية والعربية والعالمية، فتابعونا. مش هقولك تاني سور، انا مش هقولك تاني سور. اصل الحق مش محتاج عزومة ولا محتاج حد غيري يسألك ازاي تعيش بدون كرامة. عيش مطاطي، يمكن في يوم تعرف تفوت، ويمكن كمان تلقى راحتك في السكوت. انسى بكرة بتاعك انت، وانسى بعده بتاع ولادك، وانسى كل الحق ليك. وان سمعت من بعيد صوت بينده الحقوني، قول له هص فيه نيام، او وطي صوته بالريموت. يا عم عيش كبر دماغك، ايه هيحصل؟ طق سلسلة هيبيعوك طز. في شعب غيرك متباعين، وكله في السلسلة متربطين متعودين. بص جنبك فيه جعان واقف يسقف، واللي جنبه واحد مثقف، واللي جنبك واللي جنبه واللي بعدك واللي بعده كلهم واقفين تمام، واقفين حذا. تعظيم سلام. يا عم عيش كبر دماغك، مش هقولك تاني سور. اصل الحق مش محتاج عزومة، هي هبة هي قومة. بإذن ربك اللي بالك مسيره ليلة يلبس قميص هنوم. الله غالب، واشوفكم بعد الفاصل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا وسهلا بكم حلقة جديدة مع معتز. البث المباشر عن طريق الانترنت في الرابط اللي بيظهر قدام حضراتكم، كمان على صفحة الفيسبوك لقناة الشرق، وعلى صفحتي الشخصية، وعلى حسابات تويتر سواء حساب قناة الشرق أو حساب الشخصي، وأيضا للي موجودين بعيد عن شاشة التلفزيون يقدروا